السلام عليكم، bonjour à tous، ان شاء الله تكونوا بخير وبافضل حال. نتوما تشاهدوا في الفيديو نتاع اليوم. اذا كنتي اول مرة تدخلي القناة، please اعملي subscribe للقناة و like و share للفيديو، وثانيك abonnez-vous sur mon compte Instagram ومن Live DZ. Toujours je partage des idées، des astuces، des produits اللي يعجبوني ونحب نشاركهم معكم. Voilà، اليوم راح ندير لكم smoothie cocktail de fruits selon واش عندي في المنزل. De toute façon هذا نحبو بزاف، même الاولاد، العائلة تاعي، زوجي ثاني كيحب ثاني cocktail de fruits. Donc نديرو selon واش عندي في الدار. Donc اليوم عندي هاد les fruits اللي راكم تشوفوا فيهم. De toute façon هذا ال cocktail généralement تشربيه في الفترة الصباحيه، donc puisque فيه l'énergie، فيه plein de vitamines généralement اللي نحتاجوهم في الفترة الصباحيه، soit الاولاد اللي ما يحبوش يشربوا الحليب ولا تقدري تعطي لهم هذا cocktail de fruits، ولا par exemple des fruits ما يحبوش يشربوهم تقدري تخلطيهم بلا ما يفيقوا بلي كراهم ياكلوا في هذيك الفاكهه اللي ما ياكلوهاش، ويستفادوا بالفيتامينات وفيه l'énergie. قلت لكم généralement يتشرب صباح puisque فيه l'énergie، ولا تكون عندك une séance de sport ولا، donc تشربيه 1 heure ولا 45 minutes قبل الحصه، donc باش كيعطيك الطاقه، soit تحبي ديري مجهود عضلي ولا فكري، يعني الاولاد اللي يقراو ولا اللي راح للعمل تاعك ولا خارجه عندك شغل. De toute façon نبداو دوكا directement. عندي لهنا اثنين حبات موز، هذه الفراوله. De toute façon هذو اللي قعدوا بالعشاء، دوك رانا في الليل، دوك راح ن préparer للصباح puisque باش نفطروا به. وعندي لهنا التمر، نحسبوا شحال عندي حبه تمر، واحد environ نحيت ست حبات ولا سبعة تمر عادي ماشي دقله، donc ونحيت له العظم تاعو العلفه. Donc ت vérifier الحبات اللي généralement تلقاي فيهم ساعات الدود ولا، donc تنحيهم. عندي لهنا citron و pamplemousse. Pamplemousse je pense اسمه الليمون الهندي. Donc نبداو directement نقشروا les bananes ونعصروا الليمون وال pamplemousse. Voilà، فاكهة تقطعت، l'effet magique تاع اليوتيوب. دوك ثاني راح نعصروا الليمون. Voilà، دوك نعصروهم لهنا، بسم الله، نبعدو هادو شوية. Voilà الفرق ما بين pamplemousse ولا le citron، puisque ال pamplemousse جاي شوية amer، جاي مر شويه، الحموضة تاعو رايحة عليك شغل مرة شويه، والليمون bien sûr حامض حامض acide، donc c'est insupportable، mais بصح on est obligé puisque صحي و donc يعاون على الهضم، على la digestion et tout. Donc نعصر، كنبداو نعصرو، بسم الله. Donc انا نكمل نعصر كامل حبات تاع الليمون وال pamplemousse ونولي لكم. نضيف فيه شوية ماء ماشي بزاف، بصح تحب façon ما لازمش يجي ثاني دوك نخلطوا les fruits ما لازمش يجي جامد بزاف، لازم يجي شوية jus، يعني يجي جاري شوية. Donc نقدم لهنا ال mixeur، بسم الله. Donc نحط les fruits لهنا، toujours les bananes، ال fraises، التمر. Donc généralement التمر فيه نسبه من السكريات، donc même les fraises والناس اللي يقولوا الليمون ما فيش سكر، donc الليمون فيه نسبه من السكر بما يعادل je pense 2.2 chaque 100 غرام تاع ليمون فيه 2.2 يعني غرام تاع سكر. Donc الناس يظنوا بلي ان الليمون ما فيهش سكر، donc فيه السكر، التمر فيه السكر، les bananes ثاني فيهم les carbohydrates، donc فيه النشويات، donc ثاني فيه السكر. Donc هذا المشروب فيه plein de vitamines، فيه يعطيك ثاني الطاقة، فيه السكريات، بصح السكريات كي تكون طبيعية généralement السكريات الموجودة في الفواكه هي fructose، donc يعني سكر طبيعي ما ياثرش بزاف، يعني ما يخليش الانسولين يتفرز بنسبة كبيرة، mais بصح ياثر على نسبه السكر. Donc ما لازمش تشربيه في الفترة المسائيه، donc تشربيه الصباح كي تعودي راح تخدمي، راح تقراي، عندك راح ديري effort physique، effort يعني اللي راح ديري par exemple راح تقراي، donc مجهود ذهني ولا عضلي. Donc في الفترة المسائيه donc من المستحسن انك ما تشربيهش، وثاني تشربيه كيما حنا نقولوا تبعديه على فترات par exemple العشاء ولا généralement قلت لكم ولا الغداء. Donc تشربيه في فترة soit الصباح في الفطور ولا على 10 ال goûter تاع 10 ولا تاع ساعتين ولا، donc de préférence تبعديه على généralement حنا عندنا نظره خاطئه على الفواكه، donc عادو يعني فواكه مواد طبيعية ناكلو كيما نحبو et tout، donc non، يعني الانسان يقدر ياكل نصف حبه فقط تاع موز في النهار، يعني pas plus. كي تاكلي حبه banane ولا زوج donc او toujours طلع لك نسبه السكر، و généralement يروحوا في الدم ويعاودوا يوليو des graisses. Donc هذا نهضر لكم فيه في موضوع واحد اخر. اللي قلت لكم نتطرق عليه في ال programme تاع الرياضة والتغذيه، اللي soit قلت لكم اللي حبت تزيد في الوزن تاعها ولا اللي حبت تنقص في الوزن تاعها. donc النظام الغذائي الجيد والمتوازن هو اللي يخليك soit تحبي تنقصي بصح بصورة صحيه. donc الناس généralement عندهم افكار خاطئه يعني وقديمة شويه، ماشي الناس الكل. donc ننصحوهم، كاين des recherches جدد اللي اثبتوا عكس واش كانت النظريات السابقة يعني. donc ما نبقاش نطول عليكم، نحط لهنا les fruits. دوك نزيد jus تاع citron، pamplemousse. pamplemousse قلت لكم ليمون الهندي. درك نخلطو عادي بطريقة عادية لمدة 3 minutes، 4 minutes، على حساب يعني واش راكي حابه ديري فيه la mousse، يعني باش يجي سموذي ولا. donc تدي وقت اطول. بسم الله، je pense راني دايرة la prise. alors انا نشوف فيه جا شوية ثقيل شويه، donc جاي dense، نزيد له شوية ما ونزيد نخلط. ça y est، دوك الخليط تاعنا، donc puisque شوفوا لهنا كيعود فيه ال fraise، اللون تاعو يجي rose، donc تجي la couleur تاعو، يعني شوفوا لهنا la couleur تاعو تجي magnifique. donc دوك نوري لكم façon. انا دوك مانيش راح نشرب دوكا puisque رانا في الليل، قلت لكم هذا نشربوه في الصباح. دوك ندير لكم عينه فقط. انا دوك هذا préparé تو على جال الصباح، قلت لكم نفطروا به. انا généralement كي تعود عندي séance de sport ou bien par exemple خارجه ولا تحبي ديري حاجة فيها طاقه، يعني يعطيك الطاقه، بصح ماشي Red Bull اللي بيعطيك جوانح خاطي، ماشي هذا. هذا مشروب طبيعي، des fruits فيهم السكر الباس، ماشي سكر بسيط، السكر الموجود في الفواكه هو سكر الفركتوز ولا اسمه ال fructose. donc السكر اللي ما يخليش نسبه السكر يعني تطلع يعني بطريقة يعني كبيره. mais بصح toujours الناس غالطين في انهم كي ياكلوا الفواكه انهم puisque autant que مواد طبيعيه، يعني مواد طبيعيه، donc ما تسمنش non، puisque tu as le droit تشربي كاس ولا فقط، ماشي نهار كامل تشربي فيه tout. donc فيه سكريات يطلعوا نسبه السكر في الدم، و donc يولي السكر لازم يتخزن على شكل دهون، تولي ديري يعني. donc ماشي معناتها كي تعود مواد طبيعية ولا خضار، ولا الناس عندهم فكرة خاطئه على انها خضار وفواكه ياكلوا كيما يحبوا. donc قلت لكم هذا اللي préparé تو الصباح الفطور. généralement كنت دير راح ديري effort physique ولا الصباح كي يروحوا يقراو، يعطي puisque فيه بزاف فيتامينات وفيه طاقة ثاني اللي يقدروا يصبروا يعني بها صباح، donc حتى يديروا اللمجه تاعهم ولا يتغداو ولا. voilà الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. voilà هاو سموذي تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. وبالنسبة للاطفال قلت لكم يعطي لهم طاقة بزاف يعني كبيره، donc المجهود الفكري اللي يديروه ولا سواء عندهم sport ولا. والاطفال ثاني كاين astuce، كاين ولاد صغار ما يحبوش pulpe هذا، comment dirais-je، pulpe هذا شغل الفتات هذا الصغير كي ترحاو les fruits tout، donc يعطيونا الفتات donc باش يشربوا لك. donc تصفية، انا عندي وليدي واحد من الاطفال تاعي ما يشربش pulpe، ما يشربش les jus يكونوا فيهم pulpe يعني، donc نصفيه له. donc تقدري même تحطي les fruits اللي ما يحبوهمش، donc تحطيهم لداخل، ما يفيقوش بلي راهم ياكلوا في هذيك الفاكهة ولا اللي ما يحبوهاش. donc يعني de façon que تقدري تعطي لاولادك ياكلوا فواكه اللي ما يحبوش ياكلوهم. voilà والفيديو تاع اليوم bien sûr خلاص. Likez likez la vidéo، donc mettez un pouce bleu vers le haut، partagez la vidéo، abonnez-vous sur ma chaîne YouTube، ثانيك sur mon compte Instagram وملا DZ، toujours je partage des idées، des astuces اللي ان شاء الله يعجبكم. À très bientôt. Bye bye.